سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم في فيديو جديده. اذا كنت اول مره تدخلي القناه تاعي ديري لي ابوني وفعلي الجرس باش يوصلك كل شيء جديد، وخلي لي جيم او كومونتير. في لا فيديو تاع اليوم حنبارطاجي معكم بزاف حوايج. الحاجه الاولى حنبارطاجي معكم الربيع تاعنا. الفيديو هذا كان عندي بزاف ملي صورته، هذا وين تفكرت باش نشاركو معكم. المهم الربيع كما قلت لكم عاده من العادات تاعنا في الصيف نديرو في اوائل تاع مارس. انا كنت درته ديجا، وهذا وين تفكرت باش نبارطاجيه معكم. وثاني راح نبارطاجي معكم الوصفه نتاع المبرجه ولا تاع البراج، كل واحد فيه يسميها. تجي بزاف هايله، تجي مبسه ومحمره وتجي بزاف بنينه. وثاني الوصفه تاع الفيس تونسي، والوصفه نتاع القرص اللي نديروهم حنايا في صيف الاولاد صغار. تقدروا ديروهم لولادكم في اي نهار تفرحوهم ويجوا بزاف كيوت وبزاف شابين. ديجا كنت وريتهم لكم في البدايه تاع لا فيديو. اول حاجه راح نبدا لكم بالوصفه تاع القرص، واللي هي تجي سهله وما فيهاش كامل مكونات بزاف. درت 3 حبات تاع البيض مع نص كاس نتاع السكر كما كنتو تشوفوا، وزيد هنا نص كاس تاع الزيت. دونك هذه الوصفه احنا نعتمدوها عاده، هي نفس العجينه تاع الكروكي تاعنا، وانما هنايا فيها برك حاجه متبدله، واللي هي الفارينه. هنايا في هذا القرص راح نكثروا الفارينه، لازم العجينه تجينا شويه يابسه، اما تاع الكروكي لازم تكون طريه بزاف رايحه للجاريه. دونك كما راكم تشوفوا هنايا زدت 2 مغارف تاع نشا ولا تاع المايزينا، وخلطت كلش مع بعضه، وزدت ثاني شويه تاع لافاني باش نحيو ريحه البيض هذيك. قلت لكم البنات احنا بكري كانوا يديروا القرص تاع الكسره، ودوكا طوروا فيهم ولاو يديروا القرص هذو تاع الكاطو. ومن بعد هنايا نجيب الفارينه ونبدا نضيف بشويه. وثاني زدت هنايا باكي تاع خميرة الحل، ماشي باكي كامل، غير يقولوا مغرفه صغيره تكون شويه مليانه، ماشي مليانه بزاف، باسكو هنايا ما نسحقوهمش يطلعوا لنا بزاف بزاف باش ما يروحلناش الشكل تاعهم يجونا خشان. وهنايا نبقاو نزيدو في الفارينه، نزيدو حتى نتحصلوا على العجينه اللي تكون ما تكونش طريه. هنا العجينه لازم تكون حاكمه روحها مليح، ماشي تكون يابسه حجره، وماشي تكون فوالا كما راكم تشوفوا لهنا تكون مليحه برك هنايا باش نقدر نشكلها، باسكو لو كانت يبسوها ثاني بزاف ومن بعد راح تجي يابسه كي طيب ومش راح يقدروا ياكلوها، ما تجيهمش مليحه. دونك هذا هو الشكل تاع العجينه تاعنا كما راكم تشوفوا، يكون طري برك، ما هي ناشفه بزاف، ما هي طريه بزاف، كما راكم تشوفوا يجي قوام تاعها هايل. ومن بعد واش نديرو نحكموا نقسموها كويرات، ديروا كويرات الحجم اللي تحبوه نتوما. انا طيحت لي هنايا وقيله 15 حبه، فوالا حكمت قرصتهم كما راكم تشوفوا، درتهم شكل دائري عادي جدا بابي كويسه، وطيبتهم من تحت ومن فوق. انا من جو بريفير نحمرهم باش يجوني ملاح ويجوا مقرمشين، وهنايا خليهم يبردوا ومن بعد نديرهم للديكور. انا بالنسبه للاشكال درت الشكل الاول درتهم هكذا مدورين ويكونوا صغار ماشي كبار كما راكم تشوفوا، باسكو راح ياكلوا منهم غير شويه ومن بعد يرميوهم. والشكل الثاني درتهم على هذا الشكل الثاني جاو يهبلوا. ومن بعد نوريكم ريزلتا فينال. كاين اللي درت لهم عجينه السكر ديكوريتهم بعجينة السكر، وكاين اللي درت لهم شوكولا برك وديكوريتهم جاو يهبلوا بزاف كيوت. هنا راح نوريكم طريقه تاعنا تاع الفيس التونسي. هنا كان عندي الغرس، هنايا الغرس انايا نحكم نطريه مليح، ندير له شويه زبده وشويه تاع الماء ونعجنه مليح مليح باش يجيني الرفيس التونسي تاعنا يجينا طري. هذا هو السر، لازم الغرسه تاعك يكون طري. ومن بعد نجيب كونتيتي هنا تاع الزبده. صراحه ما نكذبش عليكم، انا عيني هي ميزاني، وكي نعود نخدم ونشوف كي نعود نعجن في هذيك العباط نشوف اسكو الكونتيتي تاع الغرس وتاع الزبده كافيه ولا لا. نخدم هاد الزبده تاعتينا تعطيها واحد البنه بزاف هايله. دونك هنا نجيب السميد تاعي اللي كنت بيان سور حمصته، يكون سميد متوسط، كون حمصته مليح ولازم يكون سخون. هذه حاجه ضروريه، لازم يكون سخون. اذا كنتي ديجا حمصتيه من قبل عاودي غير سخنيه قيس ما يحكم سخانه برك، ومن بعد حطيه على الخليط تاع الزبده وتاع هذاك الغرس. ومن بعد حكمي ديري هكذا بالمغرفه، راح يكون سخون بزاف، غير قسمه نحلو شويه برك تاع السخانه بديت تعجني فيه بيدك، باسكو هنايا هو الصح. العجينه لازم تعجنيها باش تجيك تعالك ويجيك هذاك الغرس كامل يدخل فيه كامل هذاك العجينه. كيما راكم تشوفوا انا هنا كنت خلط غير بالمغرفه باش نحلو غير شويه تاع السخانه هذيك اللي فيه، ومن بعد لوح يديا ونبدا نعجنو مليح مليح. البنات تجيبوا واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق
رقيق وانتم تعجنوا. وقلت لكم هذه هي الاهميه، انه الغرس تاعكم يكون طري، وثاني السميد تاعكم يكون طري. واشاك فوا راني نعجن، راني كي نحس باللي لاباط تاعي راهي ناشفه، راني نزيد بشويه الزبده، نزيد بشوي مارغرين لا زبده حتى تولي لي طريه. المهم تقدروا حتى تزيدوا الغرس والثومه والملمس تاع العجينه تاعكم. انايا نعرف لها غير من الملمس. ومن بعد زدت لها شويه تاع الملح، لازم نملحو باش ما يجيناش صامت. وثاني زدت لها كمشه تاع كاوكاو. انايا بالنسبه للكاوكاو هو يبقى اختياري، تحبوا ديروه تحبوا ما ديروش، يعني على حسب الذوق. الا كان متوفر ديروه، راح يزيد له واحد البنه هايله. وزدت مغرفه نتاع العسل، الا ما عندكمش عسل مشري تقدروا تخدموا غير عسيله في الدار. هاد العسيله راح تزيد تخلي لنا العجينه تاعنا تطم. ما طميت العجينه تاعي كما راكم تشوفوا ساعر في ستونسي، وبديت نشكل فيها. شكلوا فيها في اي مول يكون عندكم. فوالا انا كنت شكلتها بهذا الطابع هذا وطبعتها. ومن بعد حكم درت لهم ديكور خفيف برك وسامبل. وهذه هي الوصفه تاع رفيس تونسي. قولوا لي نتوما كيفاه تسموه، حنا نقولوا له رفيس تونسي وانتوما كيفاش تسميوه. فوالا شوفوا الشكل تاعو جا مليح، نتوما طبعوه بالطابع اللي يكون عندكم. فوالا هذا هو الشكل تاع رفيس تاعي. درت له هنايا غير 3 هذوك اللي ديكوريو بيهم. وتحبوا ديروا في الكيسات، ولا انا نحب نخليه كيما هكذا برك سامبل. وهذه هي النتيجه. حط لي كونتيتي الله يبارك، مالغري ما درتش بزاف بصح حط لي كونتيتي الله يبارك. كيما راكم تشوفوا هذا هو كاين درت لهم الديكور وكاين ما درت لهمش. بالنسبه للمبرجه ديروا 3 كيلات تاع مرقه تاع سميد يكون مخلط بين متوسط ورقيق، وكيله تاع مارغرين، مغرفه تاع فارينه، شويه تاع الملح. وتحبوا ديروا سوا مغرفه سكر ولا مغرفه تاع عسل باش تتحمر لكم. لموها العجينه تاعكم وبسوها، ومن بعد لموها بالماء. ومن بعد ديروا طبقه تاع مبرجه، طبقه تاع عجينه، طبقه غرس، طبقه مبرجه، وقطعوها كيما هكذا وطيبوها في كريبيار ولا في ولا في طاجين ثاني كتجي بزاف بنينه وبزاف هايله. اي فوالا هذه هي لا طابل فينال تاعنا كيما راكم تشوفوا. حطيت القرص تاعنا البن اوبليجي يكون حاضر في الربيع. طلع نديروهم الاولاد يخرجوا يلعبوا بهم. وتشينا ثاني اوبليجي تكون حاضره في الربيع، حاجه ضروريه. حطيت هذيك المبرجه اللي درناها كيف حطيت ثاني حطيت رفيس ثاني اللي كنا درناه كيف. وهذه هي لا طابل تاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم. وقولوا لي اسكو نتوما في الولايات تاعكم عندكم العاده ثاني ديروا الربيع ولا لا. واعطوني رايكم في هذه العاده تاعنا اللي نديروها في الصيف في كل عام. وان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو تاع اليوم. كالعاده ما تنسونيش بابوني وخليكم مع هذه الطابل والتفاصيل، ونتلاقوا في فيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة.